السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عندما نتكلم عن السنة ونحن هنا في معرض استفادنا بهذا الموقع الفاضل الذي أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجازي خيرا كل من يقوم عليه وكل من يخدم سنة النبي صلى الله عليه وسلم، فلا يفوتنا أن ننظر إلى هذه الهجمة الشرسة التي يشنها أعداء دين الله على ثوابت الإسلام. بدأوا منذ سنوات في حربهم الشعواء على بعض من المسائل الفرعية التي قد لا تثير الناس عليها. بدأوا بإثارة بعض المواضيع التي قد يعتبرها البعض هامشية، ثم انتقلوا منها بعد ذلك من جزئية إلى جزئية إلى جزئية، حتى بلغ بهم الأمر الآن أنهم ما عادوا يرضون بمجرد الطعن في بعض الجزئيات، بل صار الطعن الآن في صلب الدين، صار الطعن في الثوابت. ونحن إذا كنا لا نقر الطعن أصلا في أي جزئية حتى لو بدت للبعض أنها فرعية، فمن باب أولى أننا لن نسكت أبدا على ما يثيرونه من تشغيبات هي ليست أكثر من مجرد تشغيبات، حتى لا ترقى لسبيل أن نقول عليها أنها من الشبهات، من شبهاتهم التي يطعنون بها الآن عليكم الصلاة والسلام. من الشبهات التي يطعنون بها الآن أنهم صاروا لا يتكلمون كما يفعلون بالماضي، صار محور كلامهم لا يتلخص في طعن في حديث أو طعن في مجموعة أحاديث، بل صار طعنهم الآن في أساس السنة أصلا. الكلام الآن صار على هل هناك ما يسمى بالسنة، وهل هناك ما يسمى بعلم الحديث أصلا حتى نناقشه. قديما كان بعضهم يتكلم على حديث ورد في البخاري أو حديث ورد في أحد السنن وهكذا، ويقولون والله هذا الحديث لا يتمشى مع العلم الحديث، لا يتمشى مع قواعد العقل، ومن يثبت لنا أن هذا الحديث أصلا ثابت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا كان المرحلة الأولى التي انتقلوا منها إلى الآن إلى الكلام عن أصل السنة أصلا. هم يقولون ويرفعون الشعار والله نحن نفعل هذا إجلالا لرسول الله صلى الله عليه وسلم، أننا لا نثبت له شيئا إلا إذا وثق لنا توثيقا علميا. فمن يضمن لنا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال هذا الكلام؟ من يضمن لنا أن النبي صلى الله عليه وسلم فعل هذا الفعل؟ هناك رجال أتوا إلينا ببعض الأحاديث وضعوها في بعض المصنفات وقالوا لنا هذا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. من هو البخاري ومن هو مسلم؟ هم رجال. رجل أتى ببعض الأشياء قد تكون صوابا وقد تكون خطأ، وصاروا يعمدون إلى التشكيك تحت عنوان التشكيك المنهجي. وهذا التشكيك المنهجي يرفع كلافتة أصلا في بعض العلوم. العلم الذي أو المنهج الذي يقولون عليه المنهج النقلي في العلوم هو قائم بالأساس على نقد وتمحيص النصوص، ويقولون لابد لنا ألا نسلم لأي نص تاريخي حتى يمر على هذه المرحلة الأولى، مرحلة الشك المنهجي. فلا بد أن نشك في وجود هذا النص ثم نثبت بعد ذلك بالأدلة العلمية والبراهين أن هذا النص ثابت. فهل خضعت السنة لهذا الشك المنهجي؟ وهل وضعت تحت مجهر المنهج التجريبي العلمي، المنهج النقلي الذي يقوم على أسس ودعائم تخضع لها العلوم الحديثة؟ فيشككون بهذا ويقولون والله علينا أن ننسى الماضي ونبدأ بمنهجية جديدة ونرفض هذه الأسس التي صاروا يطعنون فيها، ويقولون أن بعض الناس نصبوا لنا أصناما تحت عنوان السنة ولا تقربون منها وهذا وهذا، وصاروا يقدسون هذه النصوص ولا مقدس إلا النص القرآني. طبعا الطعن في السنة هو المراد منه الطعن في الدين بالأساس، والذين يقولون نحن نحترم القرآن ولا نقدس السنة هم لا يحترمون لا قرآن ولا سنة، إنما هي خطة مرحلية
عندما يبدأ بالأدنى ثم ينتقل إلى الأعلى ثم إلى الأعلى حتى يكون هدم الدين أصلا؟ وهل يستقيم فهم القرآن بغير السنة؟ وهل يثبت للإنسان دين أصلا بغير السنة؟ ثم ردا على شبهتهم السخيفة التي يقولون إن علم الحديث أصلا ليس علما بالمعنى الحديث، إن السنة لم تخضع أصلا للمنهج النقلي الذي يثبت على دعائم وتكون لديها وثوقية المنهج الذي يعني نتعارف عليه في المعنى الحديث. من قال هذا؟ علم الحديث أصلا أصل لهذا المنهج وما يقولون عليه من المنهج النقلي. الذين وضعوا الأساس له هم علماء المسلمين، ووضعوا أسس التثبت من النص قبل أن يفهم العالم أصلا هذه الآلية، وما أخذوها إلا من علماء المسلمين. هم لم يعرفوا المنهج النقلي ولا المنهج التجريبي إلا عندما حملوه عن علماء المسلمين في الوقت الذي كانت أوروبا ترفل فيه في ظلامها في العصور الوسطى، قبل أن يكون لديهم علوم أصلا وقبل أن يكون لديهم أي معارف أصلا. كان علماء المسلمين يضعون المنهج والمنهج، وكان لديهم منهج نقلي أولا أثبتوا به النصوص الواردة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهذا بدأ منذ القرن الأول عندما أسس علماء المسلمين آلية النقل الأولى، أننا لن نقبل من أحد قولا حتى نتثبت من صدقه. فنشأ أولا علم الإسناد، وصاروا يتكلمون الآن أننا لا نقبل نصا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى نعلم من القائل وحتى نختبر صدقه وأمانته وديانته. ثم انتشر الإسناد بعد ذلك، فلما طالت السلسلة أنشأوا علما جديدا هو أشد العلوم تثبتا على مر التاريخ، ألا وهو علم الرجال، العلم الذي يمحصون به رجال السند. من فلان الذي يروي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ أتوا لك باسمه ونسبه، أين ولد ومتى ولد ومتى بدأ طلبه للعلم وأين رحل ومتى رحل ولمن رحل وعن من حمل ومتى مات وما هي مصنفاته ومن شيوخه ومن تلاميذه. ائتني بنص توثيقي على وجه الكرة الأرضية فيه هذه المعلومات. ومن الذي يقول بعد ذلك أنه ليس لديهم تثبت؟ لقد كان لديهم شدة التثبت، حتى إن بعض رواة الحديث كان يقال فيه هذا لم يثبت عنه إلا 3 أحاديث أو 10 أحاديث، هذا الراوي موثوق في الحديث الفلاني فقط ولا يوثق في الآخر، هذا الفلان موثوق في روايته عن فلان فقط ولا يوثق في باقي الروايات. حتى بلغ بعضهم أنه كان يأتي الرجل ويسأل عن أبيه فيقول لهم إن هذا دين أبي ضعيف لا تحمل عنه. عن أي وثوقية يتكلمون بعد ذلك؟ لقد بلغ الحال بالتوثيق عندهم أنهم كانوا ينقلون لك حتى كيف أخذ فلان عن فلان. لو قال لك إني أخذت منه شفاهة يقول لا، لم يأخذ منه شفاهة بل أخذ منه عن طريق أنه أخذ رسالة منه. هل هناك توثيق بعد ذلك؟ هذا عمل مخابراتي أصلا، لا يعني ليس علمي فقط، هذا قمة التوثيق الذي تراه في الحياة. ثم أنشأوا بعد ذلك الذين يقولون علماء الحديث اكتفوا فقط بتوثيق السند ولم يهتموا بالنصوص. هؤلاء لا يعلمون شيئا، لا يعلمون أن العلماء أنشأوا علما آخر اسمه علم العلل، يناقشون فيه نصوص الحديث نفسها، ويكون لهم الآلية التي يمحصون به هذه الأحاديث حتى يقولون هذا الحديث ثابت من ناحية السند، ولكن هناك علة في متنه يبحث فيها، ويقولون لك العلة في المكان الفلاني أو في اللفظة الفلانية، أو هناك فلان زاد في لفظة في هذا الحديث أو نقصت لفظة أو بدل لفظة أو أدخل لفظة، يحاسبون باللفظة ثم يقولون بعد ذلك ليس هناك توثيق. الذين يقولون كتب الحديث المدونة لدينا لم تخضع للتوثيق هم لا يعلمون التوثيق أو لا يريدون بمعنى أدق أن يعلمون الناس أن هناك توثيق. إن منهجية التوثيق هي التي تحمل عنا أصلا، منهجية التوثيق هي التي تؤخذ مما فعله علماء المسلمين، وهذا ما شهد به المنصفون من المستشرقين الذين قالوا أن علم الحديث أصلا كان طفرة في زمانه، وهو أول أساس تاريخي مدون لعلم موثق بالمعنى العلمي الحديث. فهذا إذا أرادوا أن يتحاكموا إلى العلم فها هو العلم، وإذا أرادوا أن يتحاكموا إلى شيء آخر فهلم إلينا. نحن ليس لدينا ما ننكره وليس لدينا ما نستحي منه، بل لدينا ما نتفاخر به، لأننا لدينا في كل لفظة
من كتاب الله ومن سنة النبي صلى الله عليه وسلم السند الذي يرجع به إليه بعضنا بعضا إليه، وإلا فليس هناك دين على وجه الأرض يحمل عن نبيه، وليس هناك دين على وجه الأرض لديه هذه الوثوقية. فإن أرادوا الطعن في الدين فليطعنوا في كل الأديان، وهذا بالفعل هو ما يريدونه، وهذا بالفعل هو وجه ما يقصدونه الآن، هدم كل الأديان وإعلاء راية الإلحاد. ولكن الله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. هم يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هذا ما أردت أن أشير إليه في عجالة في هذا اللقاء الطيب الكريم. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل من كل العاملين عليه جهدهم، وأن يجعلنا من الخدم والذين يعملون لخدمة نبيهم وسنة نبيهم صلى الله عليه وسلم. قولوا قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله.